طيب انا اللي مش عارفني، انا اسمي جلا هشام. السنه دي كنت محظوظه الحمد لله، كان عندي 3 مسلسلات في رمضان. مسلسل خلي بالك من زيزي دور ياسمين، مسلسل موسى دور ماري، ومسلسل نجيب زاهي زركش دور نهى. نرجع بقى ورا قبل ال3 مسلسلات دول. انا بحب التمثيل من وانا عندي 4 سنين، وبحبه عشان في حاجات كتير قوي انا اتعلمتها كانت بسبب الافلام والمسلسلات والكرتون، واوقات كتيره جدا كنت ببقى متضايقه قوي قوي قوي. الافلام والمسلسلات والكرتون كانوا هم اللي بيخلوني اسعد، فحسيت انه الله I want to be part of this field. بس كان عندي القصه الكليشيه بتاعت بابا وماما مش عايزين يدخل الوسط الفني. بس انا كنت محظوظه لان هم لما لقوا فيه كونسيستنسي في انه انا بحب المجال ده، كل شويه انا عايزه العب سكواش يلا نوديها، انا عايزه اتمرن رقص يلا نوديها، انا عايزه اتعلم رسم يلا نوديها. كل ده كان بيجي ويروح. الحاجه الوحيده اللي كانت ثابته كان حبي للتمثيل. فابتدوا يقولوا خلاص مفيش مفر من الموضوع، نحاول ان احنا نفهمها ايه اللي بيحصل جوه، ونخلق لها بيئه تكون سيف شويه ونخليها تطور من نفسها. ابتديت اخد ورك شوبس، وابتديت ان انا اي بروجكت يجي يلا ادخله، اي مسرحيه مسرح هواه يلا انا فيها، اي اعلانات ماشي. فلما ابتدوا يشوفوا ده، وسبيسيفيكلي مامتي ابتدت ان هي اوكي انا مقتنعه ان جلا ده اللي عايزه تعمله وده اللي هتبقى شاطره فيه، فانا هساعدها. بالمناسبه 3/4 الفيوز اللي احنا بنشوفها ده مش ناس، دي ماما. بجد الحاجات شغاله اون ريبيت في البيت من كتر ما هي الحمد لله at some point مبسوطه او supportive او proud whatever يعني. ففي خلال بقى الرحله دي اتقال لي كميه لقات. انا كنت بروح الكاستنج لابسه بنطلون واسع وتي شيرت واسع وشعري منكوش مش حاطه ميك اب، وعلى اساس بقى ان هم هيهتموا بموهبتي وكده. وانا بحب السكريات قوي، فكنت مش بعرف ولحد دلوقتي مش بعرف احافظ على وزن مثالي خالص. فكان دايما بيتقال لي انت شكلك صغير، انت لازم تخسي. مره اتقال لي احنا محتاجين واحده حلوه للدور. فكان بيتقال لي حاجات مش طبيعيه، ما كانتش بتعمل اي حاجه غير انها بتحسسني ان انا مش كفايه، not enough ان انا ابقى في الفيلد، انا مش حلوه، انا مش عارفه اعمل حاجه، انا محبطه، انا مش بعرف اعمل اي حاجه توصلني للحته اللي انا عايزاها. وابتديت اقارن نفسي بالناس، which حاجه انا متاكده ان معظمنا لو مش كلنا بيعملها، بس مش بيعترف قوي او بتبقى بيننا وبين نفسنا بسبب السوشيال ميديا. هي ليه دي هنا وانا لا؟ هو دي شعرها حلوه قوي كده ازاي؟ اعمل كده ازاي؟ هي ازاي تعرف ناس كتيره قوي بتروح في الحتت دي؟ حاجه كانت بتحصل غصب عني. لحد ما في وقت رحت قلت لمامتي انا مسافره سينا وانا مش هرجع غير لما اعرف انا عايزه اعمل ايه في حياتي. ولما رحت اكتشفت ان انا بجد اكتر حاجه عايزه اعملها في حياتي هي التمثيل. رجعت قصيت شعري، جالي مسلسل لمسه اكتاف في 2019. كانوا عايزين واحده تبقى يعني اتسمها يعني شبه سمر مرسي شويه، فقالوا طيب خلاص هاتوا جلا. عملت كاستنج، المسلسل جالي، واكتشفت ان المشهد اللي بنشوفه 30 ثانيه في التلفزيون بيتصور في 4 ايام، والجو ساقعه ومفيش اكل والناس مستفزه وبتحصل حاجات غريبه جدا، اللي هو يا لهوي ده مش سهل، ده مرهق. يت انا لسه عايزه امثل. وكنت متخيله ان بعد لمسه اكتاف الدنيا بقى هتفتح وهمشي في الشارع مش هلاحق من الناس اللي عايزه تشوفني وتتصور معايا، والعروض هتيجي. صحراء، مفيش اي حاجه من اللي كنت متخيلاها حصلت. وده طبعا دخلني في سلسله تاني من الاحباط. هو انا مش كفايه؟ هو انا مش هيحصل؟ هو انا هفضل طول الوقت هفرح بحاجه وبعدين مش هتكمل؟ ولاني ما بحبش السوشيال ميديا خالص، اكشلي بخاف منها قوي وبحس انها بتضيع وقت وبتزود اي انسكيورتي عند اي حد، فكنت رافضه اني اعمل اي كونتنت على السوشيال ميديا. خايفه كمان بصراحه من النقد، انه الناس اجريسيف قوي في ردها، اجريسيف قوي لما مش بيعجبهم حاجه، لو هم متضايقين في حياتهم الطبيعيه ممكن يخشوا يطلعوا ده على اي حد، وانا سنسيتيف قوي ان انا استحمل حاجه زي كده. لحد ما جات لي الفكره بتاعه ذا ستوكرز على منصه ذا جلوكال، اللي طبعا في الاول لو انتوا كنتوا بتشوفوا البروجرام يعني انا كنت ببهدل وبقله ادب، ودي دمها تقيل، ودي لازم تسرح شعرها، هاتولنا حد حلو علشان يعمل البرنامج. وساعتها برضو انا حسيت اللي اوكي اي واز رايت، لحد ما اكتشفت انه لا، انا ما كنتش صح، انا كنت غلط.
ذا ستوكرز او السوشيال ميديا من الاسباب اللي مخلياني اصلا واقفه قدامكم هنا دلوقتي. لو استخدمناها صح، من غيرها ما كانش في ناس كتير هتعرفني، من غيرها ما كانش في ناس كتير هتبعت لي مسجز. اوحش ايام حياتي بجد ببقى كويسه لما بشوف المسجز بتاعتهم. لحد اما السنه دي جالي الثلاث مسلسلات دول كاستنجز، محدش في الثلاث مسلسلات كان بيشوف اي حاجه على السوشيال ميديا، فالحمد لله الحمد لله ربنا كرمني كده اوت اوف نو وير بالثلاث مسلسلات دول. انا بقى مش جايه احكي اصلا عن ازاي انا وصلت من البوينت دي للبوينت دي. انا اللي عايزه اقوله ان انا ما عرفتش استمتع بالجيرني بتاعتي عشان اوصل للبوينت دي. كلمه enjoy the process اللي انا اخترت انها تبقى العنوان بتاعت التوك بتاعتي، الكلمه دي قالها لي مؤثر جدا جدا في حياتي، مخرج كريم الشناوي، مخرج خلي بالك من زيزي. كنت بقعد اقول له كريم الناس بتشتمني وبترخم عليا في الشارع بسبب ياسمين، يقول لي جلا ده نجاح، enjoy the process. كريم انا حاسه ان انا متضايقه قوي قوي من الحاجات اللي انا حاساها ناحيه ياسمين دي، ياسمين مش شبهي خالص، يقول لي جلا enjoy the process. بعدين اخدت بالي ان هي مش كلمه بتتقال بس على المسلسلات او حاجه، هو احنا حياتنا بروسس. انا ما عرفتش enjoy the process دي، ما عرفتش enjoy the process عشان ما عرفتش احب نفسي، ما عرفتش اتقبلها، ما عرفتش اسامح نفسي لما اغلط، ما عرفتش ان انا بطل اقارن نفسي بالناس. كنت دايما عايزه اوصل من بوينت لبوينت، الرحله ايه مش مهم، انا ليه ما وصلتش، هو ليه البوينت دي بعيده، هو انا ليه ما وصلتش، وكل الكلام ده. فالنهارده انا جايه اقول اللي انا كان نفسي حد يقوله لي لما ابتديت، ازاي انجوي ذا بروسس. عشان انا لو كنت عارفه ده اعتقد ان رحلتي من البوينت اللي انا كنت فيها للبوينت اللي انا فيها دلوقتي للبوينت اللي هروح لها بعد كده كانت هتبقى اسهل بكتير. اول حاجه ننورمالايز فكره ان احنا بنغلط، عشان احنا بني ادمين مش ملايكه، وعلشان ده طبيعي. ولما هنسامح نفسنا ان احنا غلطنا او نتفهم انه اوكي انا غلطت ليها اسباب، بس انا لازم ارجع خطوه ورا واقول انا عايزه ابطل الغلطه دي، ده هيخليني اسامح نفسي واتعلم اعمل كده مع الناس. لان بجد الدنيا صعبه بما فيه الكفايه ان احنا نبقى اجريسيف قوي كده على بعض، ونبقى مش طيبين في الكلام مع بعض. تبقى حياتك كويسه وتحصل حاجه اوت اوف نو وير، اكزامبل بانديميك كورونا، يبوظ لنا حياتنا كلها. فالنورمالايز فكره ان احنا بنغلط هتخلينا انجوي ذا بروسس. تاني حاجه ان انا اعرف ايه التولز بتاعتي. انا عايزه اعمل اكس ده بيتطلب حاجات اكون بعرف اعملها. التمثيل، انا محتاجه ابقى بعرف اعبر بالبادي لانجوج بتاعتي، محتاجه يبقى عندي فوكاليز كويس عشان الكلام يبقى باين، محتاجه ان انا اشتغل على مشاعري. طبعا انا ما عرفتش اعمل حاجه من الثلاثه 100% ولا هعرف اعملها 100%، بس انا في البروسيس I searched عشان اعرف ايه التولز بتاعتي عشان اوصل لده. فاي حد عنده اي حلم ايا كان لازم يسيرش فور تولز عشان ما يفضلش قاعد هو انا ليه ما جاليش، هو ليه هو جالي وانا لا، هو انا ليه لسه قاعد كده. لو عرفت التولز بتاعتي هتسحل في ان انا اطورها اكتر ما ابص على حاجه غيري اصلا. ثالث حاجه اتيك كير انا بقول ايه لنفسي، عشان دي حاجه انا بهدلت نفسي بيها. انا مش عارفه اعمل حاجه، انا عصبيه، انا هروح اضرب الناس، انا فاشله مش عارفه اعمل ده، لا انا مش بعرف اتكلم فمش هعرف اعمل اي حاجه. كل ده ابتدى يمانيفست، بقيت فعلا بعمل كل حاجه بقولها على نفسي. بس لما قلت لنفسي اوكي هي صعبه بس انا هحاول، اوكي انا عارفه ان هو افرت ان انا ما اتعصبش بس هحاول اعمل ده عشان يعني ابقى الطف او شخص مش عصبي. ابتديت برضو اعمل ده. فنركز قوي احنا بنقول ايه لنفسنا قبل اللي بنقوله للناس، عشان لو قلت لنفسك كلام على نفسك كويس هتلاقي نفسك من غير ما تاخد بالك on the long run بقيت الحاجه دي. رابع حاجه كليشيه قوي بنسمعها كتير قوي مؤخرا وبنشوفها في كوتس بقى على انستجرام ولا فيسبوك وناس كتير بتقعد تقولها، ازاي احب نفسي. انا لحد دلوقتي في البروسيس بتاعت انا عايزه احب نفسي، لان للاسف في تروماز بتحصل في حياتنا، في حاجات بنشوفها كل يوم بتخلينا مش عارفين نحب نفسنا باي شكل من الاشكال. طيب بيتقال حب نفسك حب نفسك حب نفسك، ايوه يعني اعمل ايه برضه يعني ازاي اعمل ده؟ انا قعدت فتره مش عارفه احب نفسي اعمل ايه برضه، لحد ما وصلت لكام حاجه ساعدتني ممكن تساعدكم. لما حسيت ان انا عندي مشكله نفسيا مش عارفه اعالجها، رحت للدكتور علشان انا دلوقتي مش عارفه اعمل ايه، محدش عارف يعمل معايا حاجه، انا عايزه افهم ايه اللي انا فيه ده. It was very helpful.
دي كانت فورم اوف سيلف لاف. القرايه كتير فورم اوف سيلف لاف، بنور مخي في حاجات انا ما كنتش عارفه انها موجوده، حاجات لو قعدت مع اي حد هعرف اتكلم معاه واقول له انا فاهمه في ده، ايه ده، طب عرفني اكتر على ده. النولج، فكره النولج عامه. فولنتيرنج، تشاريتي، كليشيه بتتقال قوي كتير، بس بجد بجد بنحس حاجات ناحيه نفسنا حلوه قوي، وبنحس ان احنا جريتفul على الحاجات اللي احنا فينا، لان at some point احنا بنألف النعم. ودي حاجه انا ما كنتش واخده بالي منها، بس لما بشوف ناس فجاه بتفقد حاسه من حواسها ولا بتفقد طرف من اطرافها، دي حاجه كارثيه احنا واخدينها فور جرانتد بشكل مش طبيعي. فالفولنتيرنج والتشاريتي والحاجات دي من الحاجات اللي بتخليك ما تألفش النعم. خامس واهم حاجه السبورت سيستم اللي هيكون حواليا. لو اي حد حواليكوا ايا كان درجه قربكوا بيه بيحسسكوا بطاقه سلبيه، بيحسسكوا بحاجات وحشه ناحيه نفسكوا، اطردوه من حياتكم. انا لو عملت ده من زمان البروسيس بتاعتي كانت هتبقى لذيذه وهانجويت جدا، بس انا كان حواليا ناس حقيقي مؤذيه. لولا السبورت سيستم اللي موجودين معايا النهارده ما كنتش هعرف ابقى واقفه هنا، ما كنتش هعرف ابقى شخص بيحاول يكون احسن ويحاول يزق نفسه كل ما تحصل حاجه وحشه لو ما كانوش موجودين. فبجد اختاروا الناس اللي حواليكوا، علشان من غير ما تاخدوا بالكم هم مهمين قوي. ممكن يبقى حد الله فن ولذيذ بس بينزل منك، لو ما حدش بيساعدك انك تاخد خطوات قدام ما تدخلوش حياتك، دي حاجه بترجع لورا. ولو اكتشفتوا ده متاخر زي ما انا اكتشفت ده متاخر هتزعلوا قوي وهتندموا قوي. يا ريت كان حد بيقول لي كده بدري، انا ما حدش قال لي الكلام ده. فلازم تبقوا متاكدين ان ال10,000 مره اللي مش هتوصلوا فيها الحاجه، في مره 10,000 واحد بنوصل فيها، لان ربنا اجمل واطيب بكتير من ان هو يخلي جواك حب وحلم ناحيه حاجه وفي الاخر ما توصلهاش. دي حاجه صعبه جدا، بس هي محتاجه يبقى فيه جيرني، وكل يوم احنا بنتاخر فيه عشان نوصل للحلم بتاعنا بتبقى فرصه ان احنا نتعلم حاجه جديده نحطها في الانبوت عندنا. وانا لو كان عندي اختيار ان انا اوصل للحته اللي انا فيها دي بدري ولا اوصل النهارده، كنت هختار النهارده، لان في اكسبيرينس كتير قوي انا ما كنتش هعرفها لو ما كانش عدى وقت طويل، بس ساعتها كنت هعرف انجوي ذا بروسيس، ما كنتش هعرف اعمل الاحباطات والعياط اللي شكرا يا ماما وشكرا يا كل الناس اللي حواليا اللي استحملتوها، صريخ وعياط وزعل وكل حاجه، انا ليه مش بوصل، واقعد اعيط واكتئب وابص على الناس ويا ريتني كنت هنا ويا ريتني مش عارف ايه، ما كنتش عارفه انجوي ذا بروسيس. فلو في حاجه انا هعرف اقولها لكم النهارده مش هتبقى تip عشان نوصل للحلم بتاعنا، هتبقى tips علشان نعرف ان احنا نenjoy ذا بروسيس. بس كده. وانا بجد مبسوطه قوي قوي ان انتوا كلكم جيتوا. انتوا مش فاهمين انا متوتره بس اكسايتد ازاي ان في ناس اصلا اهتمت ان هي تيجي. طبعا مش انا، الناس الكتيره السبيكرز الخطار اللي موجودين النهارده، بس عايزه اقول لكم ان I am very grateful، وان انتوا بتبسطوني. لو انا بسطتكم في اي حاجه 1% انتوا عملتوا ده اضعاف ده ان انتوا جيتوا النهارده، ان انتوا اصلا بتشوفوا اي حاجه ومهتمين. شكرا.